أو هذا صار اللي صار، اللي كنا نستناو فيه. المنتخب المغربي ربح المنتخب التونسي au niveau qualité. معناها bon، الجمعة كاملة هما معناها القيمة التسويقية متاعنا أكبر من القيمة التسويقية متاع تونس 5 مرات، وحاسيلو كل كلامات نعرفوا، جو سخون، دربي مغاربي، OK. لكن الحقيقة معناها الأداء متاع المنتخب الوطني التونسي، شو باش نقول؟ معناها ما عنديش كلام باش نقول كيفاش عندك انت équipe عندنا باللي techniquement خير منا وكل شيء، رسول الله ما تعملش اكسيون واحده، ثلاثة اربعة passes صحاح، ما تنجمش شوت شوت حتى cadré. معناها شنو هذا؟ معناها واحد معناها سامي ترابلسي من الاول راهو قلناه، راهو سامي ترابلسي مع احتراماتنا joueur international كان كبير وعشنا معاه l'épopée هذيك الوقت مع كاسبر جاك وفكروا هذاك الكل، OK، لاعب ملاعبي مارادونا، كان ملاعبي ما خلقتش منه الكره الارضيه، ومن بعد ك entraîneur فشل. كل حاجة بلاصتها. سامي ترابلسي ماهوشي عاد قد المنتخب هذه. من الاول قلناه، قلنا راهو المنتخب حاجته ناخب وطني اجنبي و de calibre زاد. bon، قالوا لنا لا وما فماش فلوس وكذا كذا. خويا كهو ما عندناش، معناها لا عندنا sélectionneur باهي، ما عندناش ناخب وطني باهي، ما عندناش حتى ناخب وطني مش باهي، ما عندناش ناخب وطني تقريبا. ما تقولش عليك فريق يلعب هكاكا بعلي. معناها هذه الاولى، ويمكن كان لعبوا بعلي يمكن راهو عملوا score ما خير، خاطر الكل خايفين التالي. Les joueurs بلي خلينا نحكيو معناها شوي. تجي تشوف العاشوري، العاشوري مش يلعب في ال poste نتاعو. نرجعوا للمعبوكة هذيك، معناها التوظيف غلط للعاشوري، يلعب en 5-4-1، معناها السيد 10 التالي، ما تفهم شيء. شوات شوات قريب من غير مهاجم معناها، وكي دخل مستوري كيف كيف ما قدم شيء. شوات ماشي مع الماشيين، راجع مع الراجعين. تشوف ال pressing معناها شيء هبل، معناها ترى في حنبعل هو يجري يعمل في ال pressing، وشوات يعمل في jogging هكا، قال شنو هكا نجري شوي. يا معلم راك تلعب في l'équipe nationale، راهو عيطولك، انت عندك قدام من موسم تقريبا محل، معناها ما عادش يسمعوا بيه شوات. معلم مش جايبينك équipe nationale، match في المغرب تاكلوا ال gazon يا ولدي. معلم تمشي ما تركحش، معناها من اليمين اليسار تشوف جواراتهم. ليه معناها شوات راهو مش حكاية توا تقول لي مهاجم، ما عندناش مهاجم de calibre، OK، اما معلم معناها minimum، هذا minimum، معناها تلعب على الماريول حط بقلبك. تي جزيري اللي انا ما بالنسبة لي زاده ماهوش مهاجم calibre، معناها ماهوش مهاجم اللي حشنا به في l'équipe nationale. يا خويا au moins تراه يفركح على اليمين، يحاول، معناها au moins قال شنو هوكا عندك شي عندي. هذا معناها يكركر في ساقيه. المستوري bon هبط deuxième mi-temps هكا شوية شويه، bon ما شيء، معناها ال qualité de frappe ما فماش، ضربها بالراس هكاكا، معناها même pas puissante، مشيت هكاكا مقحولة درا كيفاش الكرة. لا بالنسبة لل défense، تجي تشوف ال défense، bon عندك غرام وطالبي duo، bon ما قصروش، surtout première mi-temps. deuxième mi-temps تو نحكيو عليه، deuxième mi-temps خاطر فضيحة. bon فاليري على اليمين حاول، معناها bon باللي قدم يلعب وحدي، ما فما حد. en tout cas معناها costaud شادد روحه. على اليسار عابدي، bon مع حكيمي، ما عندك حكيمي ماكينه، معناها حكيمي ولدي، معناها حكيمي déjà هو معناها كي تشوفوا عوام قبل déjà هز المغرب على ظهر، وزيد توا ربح Champions League، الراجل معناها طاير terrain. bon العابدي ما قصرش، لكن ما جاش العابدي على اليسار حرام الحقيقة، معناها ما نحبش نقول، راهو حكيمي عامل autoroute غادي. اللي bon عيسى العيدوني وف وف كالعادة، معناها قال شنو دم داخل وف وف. ما عادش يولدي عيسى العيدوني، معناها déjà من قبل techniquement مش قوي ياسر، عنده puissance athlétique. bon زيد تو مشى يلعب في قطر ولا فين، كهو niveau déjà، هو déjà niveau موش اللي كان يلعب techniquement، ما هو ما عندوش حاجة كبيرة في ساقيه. وزيد كهو يلعب معناها كل دوريات الخليج. بعد تشوف فرجاني ساسي عطي كان في les déclarations، عملنا déclaration اللي المغاربه، يا ولدي تبعته هكا الجمعة كاملة هكا، شفتوا كليت بعضها مع المغاربه، قال كيفاش ويقول باش يربحونا، باش ايه نقولوا باش نربحوكم. انا كيفاش يا اخي؟ مش باش نقولوا لكم باش نمشيو نخسروا، باش نربحوا يا اخي، نلعبوا على المريول، انا توانسه، معناها هذه تونس وانتم المغرب وخوات وكل شيء، c'est normal. اما خويا فرجاني ساسي، انت توك عملت déclaration ومعناتها تتقزدر، ما وري في ال terrain، وري minimum خويا، فهمت؟ شيء ما فماش، فما شيء مع كالعادة معناها. bon، حنا بعل تو بلي حنا بعل المجبري، بلي خلي يتفهموا حاجة. أول حاجة معنا في ال SofaScore تنجم تدخل تشوف 6.9، مع عمل ماتش محترم، مش ماتش طيارة، mais l'équipe كاملة حيت، فهمت؟ bon، حنا بعد حاول حاول، فهمت؟ اما اخويا au moins تشوف جرينتا، تشوف الراجل يجري، تشوف يحاول يخرج في les passes، يعمل معناها يحاول باللي يجم. يلدي فما جيت اكسيون، جي contre-attaque، حنا بعد القدام يلقى روحه قدامه ثلاثة défenseur ات، ما فما حد قدامه، ما فما حد. وشنو معناها؟ حنا بعد باش يدريبل ب équipe كاملة باش يمشي marquer، فما حد باش يخرج كورة، باش يعمل une-deux، باش شيء. شوات وينو؟ راقد التالي ونعرش. هذه هي، وقفنا على حقيقتنا. احنا راهو ما حشناش راهو بالمغرب باش نعرفوا، راه نعرفوا مع équipe nationale من وقت منذر كبير ولا عندك جلال القادري واللي من بعدهم، الكل كل كل الكل، معناها عندنا سنوات وسنوات نلعبوا bloc défensif وماهوش efficace، ناكلوا في البونتوات وما فماش transition، فما معناش attaquant ات، فماش. اسمع، ما تقوليش فماش. سيف الله الطيف عليه ما لعبتوش من الاول، مهبط بن سليمان والعيدوني وفرجاني ساسي، ما نعبي الوسط، عرفت كل اللغة هذه، عبي الوسط الواش معلم؟ عبي هاك، عبيت الوسط، عملت هاك كليت زوز بونتوات. سيف الله الطيف من الاول تلعبوا باش خويا au moins techniquement يشد كرة، يعمل حاجة. عاشوري على اليسار، هذه هي معناتها. تشوف التشكيلة في الوحدة، تشوف التشكيلة normalement هذه في معناها الراديوات وفي التلفز partout قالوا راهو باش يلعب العاشوري على اليسار، سيف الله الطيف على اليمين، قدامهم شوات ولا المستوري. سيف الله الطيف يهبطوا deuxième mi-temps، مهبط تونكتي مهبطوا معناها في ماتش المغرب في دقيقة 85 ولا شنو معناها. تو الراجل ماكش ملعبه لا بوركينا فاسو ولا ماتشوات قبل، جيت هبطوا في ماتش هكاك ومعاتيه 5 minutes هكا هو، معناها ça y est انت ça y est تونكتي باش تاكيه. خضراوي مهبطوا في الماتش نتاع بوركينا فاسو، يهبط تونكتي. تي خضراوي في ال club، هو في ال club ماذا بيهم يطردوه déjà. حنا بعل ما عندي ما نقول عليه، تبارك الله عليه، حارب على كورته وحاول يخلق اللعب. اما خويا راهو حنا بعل ما يكورش وحده، راهو لازم équipe كامله. donc ما فماش couloir اليمين، couloir اليسار متبلوكين، معناها المغرب بال qualité اللي عندهم معناها bloqué les couloirs. وزيد sûrement تعليمات سامي ترابلسي، وخر وخر ورد بالك تطلع. كاو ما فما شيء. الوسط يعني فرجاني ساسي، فرجاني ساسي نتاع match، voilà، نتاع match équipe même pas، معناها بالنسبة لي même pas كانوا يعيطوا له، mais déjà كان جاي يتلعبوا في ماتشوات نتاع équipe ات متوسطه ولا ضعيفه، مش مع المغرب. هذا هو، معناها توا حسيلو راهو يستنى فينا. نقول لكم معناها باللي شفنا معناها عارفين باش تلعب ضد المغرب، وصلوا demi-finale تاع coupe du monde و deuxième mondial وجماعه معناها طايره تيران، OK. اما خويا فما minimum، راهو معناها فما minimum، فما خويا بسنيك بيديك باللي هو معناها تقلع بونتو، تقلع اي حاجه، معناها تحاول تلعب كوره، العب كورة معلم. شنو هذا à ce point؟ معناها شنو تقولش عليه نلعبوا ضد برازيل ولا ديرا من باللي معناها راي المغرب معناها. المغرب طياره, mais c'est pas زاد خويا. شنو هذا الكل؟ ما عندنا شيء مع شيء. البونتو نتاع حكيمي معلم, حكيمي شكون شادو؟ اللي حكيمي, اللي حكيمي, تعرف شنو حكيمي؟ au moins يبدا عليه joueur ولا اثنين. ما انتم قوة défense واحد وينه مع corner مصيب. donc فهموني معناها كيف لعبنا؟ لعبنا ما لعبناش homme à homme, خاطر كي جات homme à homme راهو العابدي شدت حكيمي. لعبنا معناها défense de zone. اي وين في ال zone؟ في ال zone نتاعو شكون؟ لعب الكل تغزر الكوره, حكيمي جاي تف حتى الكوره. مازلنا عندنا باش نهبطوا فيديو اخرى باش نحكيو ال détails, خاطر معناها واحد على اعصابه شويه. حاسيلو ماتش للنسيان. مازال توا ماتش اخر معناها apparemment ضد زامبيا. سمعت اللي باش تكون مش زامبيا, باش ضد افريقيا الوسطى, l'Afrique centrale. نعرفش انا كل مرة هذا ال troisième match شنو هي حكايته؟ مرة كنت نلعبوا ضد شكون؟ كنا شنو؟ كنت غينيا, ولات زامبيا, تو l'Afrique الكل. معناها هذه الكل معناها شنو؟ ال fédération ما تنجمش تلقى équipe nationale باش تلعب ضدها معناها واحده؟ يقعدوا يبدلوا لنا كل نهارين, يبدلوا l'équipe nationale باش نلعبوا لها. كهو هذا هو. تو نرجعوا فيديو نحكيو على المردود تاع حنبعل وعلى l'équipe nationale, الماتشوات الجايين. ما تنساوش كالعادة عملونا like وشاركوا في القناة ونشوفكم فيديو جديد.